كانش ينفع نتكلم قبل كده، لولا حوار ادم اللي عرفته بالصدفه كنتش هظهر دلوقتي خالص. كان لازم اتاكد ان التعويره خلاص خفت خالص. هي ما كانتش خفت كل ده؟ كنت محتاج وقت شويه عشان ارجع احس ان انت ايه صاحبتي مش اللي كنت بحبها. الموضوع ده ما كانش ينفع يحصل خالص وانت اراوند. على فكره موضوع جوازك ده خفف عليا شويه، بس لو في كل مره بتختاري تبقي مع حد فيها ما بتختارينيش انا، ده كان لازم افهم يعني ان اللي كان مانعنا نبقى مع بعض ما كانش هشام بس، كان انا كمان. واضح انك مش عارفه تعتبريني غير اخ وصديق. ممكن عشان انت غالي عندي بس شويه، فانا مش عايزه اقرفك واطلع عينك واطلع عليك جناني. اذا كانوا احنا اصحاب وانت طالع عينك اصلا، ما لو كنا مع بعض كان حصل فيك ايه؟ طب وجوزك مطلع عينه برضه؟ لا، انت ازاي ما شفتوش لحد دلوقتي اصلا؟ كنت مسافر اصلا. اوكي. المهم تكوني بتحبيه. جدا. احكي لي عنك بقى شويه. انا كويس، الشغل هناك كويس. والجو هناك حلو قوي. جبال كده وبحر وانت مش فاهم. وجالنا اوفر كده نعمل سنجل ونصوره ما بين هنا وهناك. مش ناوي ترجع؟ مش دلوقتي، بس الموضوع مبقاش في ايدي لوحدي. اشرح. اسمها هيلدا، اكيد مش مصريه، وعندها دايفنج سنتر هي واخوها هناك. بس بتحبها؟ بتبسط وانا معاها، ما بتزهقنيش خالص، بتوحشني بسرعه. بس ده احلى خبر سمعته من كتير. مش الدرجات يعني، ما تكبريش الموضوع. طب ما نخرج بقى دبل ديت، اخرجك مع نادر وتخرجني معاها. ماشي. متحمسه؟ انا كمان.